والنجم والشجر يسجدان والسماء फिर देखें والنجم والشجر यहाँ पर रुक फिर يسجدان والسماء والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان. شاباش زبردست ما شاء الله بارك الله في عمرك ما شاء الله وقف के अंदर जो है ना वक़फ़ फिर देख والنجم والشجر يسجدان والسماء ठीक है वक़फ़ फिर देख ववضع الميزان. जी والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان. ما شاء الله بارك الله في صوتك ما شاء الله